الشاعر والمبدع العراقي عنوانا يقتدى به لعطائه وإخلاصه. أنقل لكم تحيات الكثير من الذين تعذر عليهم الحضور بحكم السفر: أستاذ جواد الشكرشي، سيدة عبير النائب رئيس الأعمال وكثيرين، سيدة سافرة، كذلك منظمة أيادي الخير وغيرهم من الأسماء الكثير. وإن شاء الله يعني نكون دائما عند حسن الله. شكرا سيدة. بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني وأخواتي، أجمل كلمة أن أقولها إخواني وأخواتي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. أنا في غاية السرور أن أرى هذه القامات وأبناء بلدي، كل واحد منكم يمثل شخصية العراق في داخله ويمثل العراق، ونحن جميعا سفارة جمهورية العراق وكلكم سفراء العراق، كل من مقامه وموقعه. دائما نقول العراق متميز بتاريخه وحضارته بشخصياته، فإذا طلب منا الدليل أنتم الدليل. منذ ذلك اليوم الذي قدمنا ورأينا عددا من الأحباب والأساتذة الكرام، والآن مع حضراتكم نشعر بأننا جميعا نتعاون في تمثيل بلدنا وفي تقديم الخدمة لأبناء شعبنا. نصنع الحياة معا. الحياة لا تصنع بمجموعة، وإنما نحن حينما نكون جميعا